هنبدأ أول حاجة بتمرينة الرجل. أول زاوية هنخشها هتبقى سكوات على السميث. هتخلي رجلك 11 في مستوى الحوض، حاول تنزل 90 درجة، متحاولش تنزل أكتر من كده عشان ظهرك ميوجعكش، ولما تطلع متحاولش تفرد ركبتك في ولا عد. طبعا مش مهم العدات خالص لأنك كده كده جايب أكتر وزن أنت هتلعب بيه. المهم تجيب اخرك في المجموعة لحد ما توصل للفيلير، يعني لحد ما تخلي جسمك مش قادر يجيب ولا عدة زيادة. ندخل على تاني زاوية هتبقى طعنة بالدمبل. حاول دايما في الزاوية دي ما تحاولش تفتح رجلك زيادة عن اللزوم، دي اهم حاجة في الزاوية كلها. وحاول دايما النزلة اللي بتنزلها تكون لتحت ما تكونش قدام عشان ركبتك ما توجعكش فيها. ويلا بينا ندخل على تالت زاوية هتبقى سومو ديد ليفت بالبار. الزاوية دي قوية جدا بس خلي بالك منها عشان تريكي جدا، يعني اصاباتها كتير، فخلي بالك انك رجلك تكون على طول قريبة جدا من البار جدا، تكاد تكون لازقة في البار ومفتوحة على شكل 7 واسع، تكون شكل السومو، عشان كده هي اسمها سومو ديد ليفت. وطبعا خلي بالك ان نزلتك دايما تكون لتحت تكونش لقدام، عشان لما هتنزل لقدام ظهرك هو اللي هيشتغل معاك مش رجليك. انت بتتمرن هتحس ان الوجع دايما شغال معاك في رجلك من جوه اللي هي الضمات، وشغال معاك برضو شوية في الخلفيات والجلوتس. هندخل على رابع زاوية والأخيرة وهي هتبقى السوبر سيت. خلفية وسمانة، خلفية وانت قاعد سيتد ليج كيرف، وسمانة وانت واقف ستاندنج ليج كيرف ريز. طبعا المجموعة الثالثة والرابعة حط أتقل وزن ممكن تلعب بيه. عايزك في الخلفيات وانت قاعد تحاول تعصر رجلك في كل عدة، اتأكد انك بتزق بكعب رجلك، ارفع وش رجلك لفوق للآخر، وتأكد انك بتقرص بكعب رجلك للآخر لحد ما تجيب آخر الخلفيات. تقوم على طول على جهاز السمانة، برضو هتحط اتقل وزن ممكن تلعب بيه. العدات مش مهمة، حاول تقرص في كل عدة لحد ما توصل السمانة للفيلير، يعني تخليها توصل للفشل العضلي. لو عندك جهاز السمانة وانت واقف العب عليه، لو ما عندكش ممكن تعمل زي ما انا بعمل كده على الهاك او على السميث، تحط ستيب خشب وتقف على طرفه بصوابعك كده وتحاول تقرص فوق. مش مهم تنزل لتحت للاخر، دي مش مهمة خالص، المهم تقرص على السمانة فوق للاخر لحد ما تجيب اخر. كده انت تبقى خلصت تمرينة رجل كاملة جامدة جدا. بعد ما تخلص حاول تطلع على المشاية، بلاش العجلة، اطلع على المشاية من 10 ل 20 دقيقة عشان بس تخلي الدورة الدموية تمشي صح، والريكفري تاني يوم معاك يبقى كويس، رجلك ما توجعكش.